صباح الخير عليكم حبيباتي. اليوم قررت اني ندير عدس، بما انه اول يوم في الدخول المدرسي وبناتي يحبوا العدس بزاف بزاف، هذه هي الاكلة المفضلة عند بناتي. يحبوا شتاء، صيف، ربيع، في اي موسم، في اي وقت يحبوه. تبعوني نروحوا للكوزينه نبداو الطبقة تاعي. هذا الطبق راهو مفيد جدا للصحة، يمد لنا القوة، الحديد، مليح اللي عندهم l'anémie، اللي عندهم هشاشة العظام. هذه طريقتي بسيطة وبمكونات بسيطة موجودة في أي منزل، ما كانش دار تخلو من هذه المكونات. وأنا زدت عليهم إضافة، كانوا عندي شوية جنحين فاضلين، قلت نزيدهم باه يزيدوا يبنوا لي مليح مليح. بالصحة والهنا عليا وليكم، ونتمنى التوفيق لكل أطفالنا وبناتنا، يا ربي يحفظهم يا ربي من كل شر يا رب العالمين. بالصحة والهنا وبصحتكم حبيباتي الزينات، تهلاو في وليداتكم يا ربي، وإلى الملتقى إن شاء الله.